بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلام جميع الجزائر والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. الجزائر في الاول نزول الجزائريين الجزائريين اللي عايشين دي مرتكب ضد الغربة. بونجور سالي تو لي زالجيريان كي فيفون لالجيريا لتونجي لا شرقية لا غربية. الثقافة الجزائرية الزول ولا النزول، الزول ولا النزول. يا خوتي، بعض الأشخاص اللي أبواق المليون شخص اللي حاكمين في اللي سرقوا الجزائر، اللي داوا الجزائر، اللي استعمروا الشعب الجزائري. يقولوا لك فيها الديمقراطية في الجزائر. الجزائر خم السويد، الجزائر خم سويسرا. يعني وين لحقت؟ على من راهم؟ علاه الناس هادو هم يكذبوا؟ لأن هم يقولوا هادشي ليس للجزائريين. فهمنا اللي سيادهم شكون سيادهم؟ فرنسا، سي ماكرون وسي ترامب وإلى آخره. يعني اليوم شفنا باللي سي اكبر سراق ومنافق وفيه كلش كاع الخصلات تاع الانسان اللي ما يسواش. فيه كاع الخصلات هو هذا ويحيى هدايا. يعني سي اويايا راح لفرنسا. علاه راح لفرنسا؟ بريميرمون باش يجيب لو سوتيان تاع ماكرون، والدوزيام يعني باش يتفقد الشورى على الاخ امير ديزاد. هذه الرسمي مارغري السيد بكواطو الاخر هم يتبعوا فيه. هذه صراحة يعني. وليس لمصلحة الشعب الجزائري راح لتما، ولا لأن لو كان صح لمصلحة الشعب الجزائري كيف هاد المنافق يقول؟ قال ضحايا، ما قالش الشهداء لي مارتير، قال ضحايا. يعني ضحية معناتها الناس هادوك اللي قتلوهم ليس يعني راحوا غير خسارة. حب يقول راحوا خسارة. يعني اليوم ولحق لو ديسكور بوليتيك في هاد الاشخاص هادوما. لو ديسكور بوليتيك تاعهم يعني هردونا فريمون. يعني القيمه تاع الجزائري في الخارج ولا ما عندوش قيمه، ما عندوش قيمه. جو بريسيز او نون دو لي يعني هاد الاشخاص لان ما بناوش دوله، ما بناوش نظام، ما داروا والو. اليوم يعني يا خوتي كي الحق جو فو بريزونت كيما يقولوا اون شونسون، غنية، وثاني جو فو بريزونت دي ليفر. يعني قلنا باللي الناس باش يثقف الانسان روحه حقيقة، باش يريح مع، يعني ما نقولش هاد الاشخاص لان المليون شخص اللي حاكمين الجزائر ما عندهم اوكان نيفو. لو نيفو تاعهم هو نهب املاك الشعب الجزائري. هاو لو نيفو تاعهم. واش يقريوك هاد الاشخاص كيما شي شاكيب خليل؟ واش يقريوك؟ يقريوك باش دير لا كوريبسيون، تسرق. هادي يسون لي ميور. قارون وما عندوش المال اللي عندهم هاد الاشخاص. يعني جو فو بريزون دي ليفر تاع كتاب. امثال هذا الكاتب بيير روسي، لا سيتي ديزيس، اللي هدر في الليفر تاعو هدايا، هدر على اوزفالد شبينغلر، لو ديكليك دو لوكسيدون. هذا السيد هدايا الالماني قال لك وقتا يندحر على الغرب، وقتا يندحر، وقتا يروح. هاد لو ليفر هذا يا خاوتي هدر عليه بيير روسي، سي ان فرونسي، كتب على لا سيتي ديزيس ليستوار فري دي زاراب. يعني هدر كيف على العرب، لي زوريجين الى اخره. وهذا سي دوكيومونتي. واحد ما يجي يقول لك دا ولا حتى، يعني جي في لو ليان كانيت مع احد الفلاسفه كانيت على المستشرقين. ما نقولش انا المستشرقين لان روني جينو اللي يعرفوه كاع الناس، لا كريز دو موند مودرن، حتى هو مستشرق هاوليك. وثالثا احد اللي ماشي معروف حقيقه، يعرفوه
الاخ بنشيتور هذاك تاع واسمو تاع المغاربيه عرضوا ويعني هاد لي زينيسياتيف نشجعهم شخصيا، نشجعهم، لان كاين نخبه حبت تدي منفعه من الاشخاص هذوما، يعني ويسمعوا له الى اخره. اللي قلنا عليه، قلنا على واحد فيلسوف جزائري عايش في فرنسا، شاب صغير وفيلسوف حقيقة، والله غير نسيت اسمه، لكن هذا كاتب سي شيرشو سي دونتيست كما يقولوا في المهنة، لكن كما قلنا il faut toujours voir la contre-information حقيقة. وهذا واسمه سليم العيبي، سي ان ليبر بونسور، كتب واحد الكتاب هو اللي كتبه ابري دو ريشيرش كرون دو ريشيرش، كتب إلزيمون الإسلام. شكون هاد الناس إلزيمون الإسلام؟ نيتش، جوت، الحضارة الألمانية، لا سيفيليزاسيون ألموند مبازية كاع على جوت، لأن قال جوت اللي ما يعرفش اون لونغ ايترونجير ما يعرفش لغته، هذه أولا جوت قالها. فولتير إلى آخره. هاوليك لو ليفر فريمون انتيريسون يا خاوتي، والله غير انتيريسون هذا الليفر، يعني يلزمون الاسلام جو بريسيس يعني الدين. كاين نوم شومانسكي كانت سور لو كونترول دو نو في، هاوليك بتي ليفر صغير. وكاين كانت يوسف الهندي اللي يحب يعرف الجوديويزم الى اخره كيف الاخر يروح يقرا هذا. يا يوسف الهندي هو مغربي الاصل عايش في فرنسا، les mythes fondateurs du choc de civilisation ou comment l'islam est devenu l'ennemi de l'Occident. هاوليك كانت انتيريسون يا خوتي هذا الليفر، نحب ينفع روحه. وكاين احد الجزائريين اللي ما يعرفوش، كاين بزاف ما يعرفوش يا خوتي، هو حمزه بن عيسى، الدكتور حمزه بن عيسى اللي كتب تشفاوقوا هضرنا على لو ليفر تاع محنطة لالجيري دو دوما، خمم على ليكول والاخر. وكان عنده ان ليفر كانيت ليستوار دو نور دافريك تاع محنطة. هذا سي لو مام، يعني لا ديفلوبي حوايج واحد اخرين. هو الدكتور حمزه بن عيسى لي سور ليستوار دو لافريك دو نور. هاوليك يعني يا خوتي على نوريكم هاد الكتابات، يعني باش واحد ما يسمع لحتى واحد. بيرسونيلمون اسكو جو في، نروح نشوف باريزون في الليفر هضر على انسان، نروح نطالع نشوف نبحث في الانترنت، ومن بعد نشوف اسكو سي ان ليبر بونسور، سي ان انديبونديست، ولا سي ان الاخر كيما يقولوا يتبعوا برك لافيل كيما السلسله. يعني لا بليبار منهم هادو سي فريمون سو سون دي زانديبونديست بيتبعوا اي ايديولوجيا كيما يقولوا الى اخره. ودوك يا خوتي نسمع لكم احد الاغاني. بيرسونيلمون ما نعرفش هذا الشخص المغني، هو جزائري، جزائري مغني، سي اون شونسون اونغاجي كيما يقولوا. وسمعوا مليح يا خوتي، ونقول لكم السلام عليكم، على بروشين ان شاء الله. يرحم الرجال سكنوا الجبال، ماتوا على حرية واستقلال، بدلت الجيال طلبوا الحوال، يا حسر على شعبنا خداه الهبال، ما كان اللي صغى ولا سمع القوال، لسان الحق هذا لسان الحال. اسمعني يا البيب وفهم المعاني، دمي عاد يغلي وقلبي كلاني، حالي وجداني ماهوش بالعاني، كي نشوف الباطل يطوى لسان، سعيد وسيدهم سعيد سعداني، ما بقاتش سعادة قوة حزاني، السرقة في البلاد عاد تيناني، وسارق للزاوية رايح فرحان، سياستنا اليوم ولات غريبة، في البرلمان مثال طليبة، الله أعلم الساعة قريبة، حزب
في التحرير حاكمين وجهال، نبكي نشوف ديبوتي انالفابات والبرلمون معمر حفافات، الرشوة والتشيبا شراو الانتخابات وقطعوا الكلام على سيد الرجال. كثروا الهوال كثروا الغوال، المعيشة في بلادنا رجعت محال. يرحم الرجال سكنوا الجبال، ماتوا على حرية واستقلال. تبدلت الجيال تقلبوا الحوال، يا حسرة على شعبنا خلاه الهبال. ما كان اللي صغى ولا سمع الغوال، لسان الحق هذا لسان الحال. عيدنا أشره صاير يا الرئيس، عدو يضحكوا علينا الفقايس، خوك وصحابو شبعونا بخايس، عدو يضحكوا علينا في البتي جورنان. اجي تسمع الخطاب السياسي، ما كان مستوى اشنواسي، الطمع غير في الدراهم والكراسي، والبلاد واقفة قدرة الرحمن. داروا لنا قوانين كحلة من التوت، الشعبي من الهموم عاد يتمنى الموت. الزوالي حرق خير ياكلوا الحوت، والحوتة كلها طيبة ولد فلان. حقوق المرأة هدمات البيوت، قانونكم رجع الراجل ديوت. يا وراني خايف الى الحال يفوت، واللي نوى يدير الدار يرجع ندمان. كثروا الهوال كثروا الغوال، المعيشة في بلادنا رجعت محال. يرحم الرجال سكنوا الجبال، ماتوا على حرية واستقلال. تبدلت الجيال قلبوا الحوال، يا حسرة على شعبنا خداه الهبال. ما كان اللي صغى ولا سمع القوال، لسان الحق هذا لسان الحال. الصحفي اليوم قطعوا له الخبزة، يهدر يجيه البوليس بالدبزة. ما بقات كلمة حق في بلاد العزة، بالخبر والوطن نضرب المثال. قالوا راك تلعب بمصالحنا، كلامك لازم يمشي لصالحنا. تمشي معانا تولي صاحبنا، سينو في الحراش تتخبى وما تبان. البوفوار حتم علينا الاستحمار، زاد دعم روحو قناة العار. منعوا الكلام على رجال الحرار، اغلق منع بالله شمع سكر الغفال. ما تلومونيش راني مهول، لصيفة حياة وانا راني نتحول. ما عرفت لا نولي حمار ولا بغل، الحصول ما قدرتش نريح انسان.